آخر database object هنتكلم عليه هو الاندكسز بستخدمها في الداتابيز ليه؟ أنا عندي مشكلتين في الداتابيز بتاعتي. أول مشكلة بتقول إن الداتا بتاعتي مش sorted، يعني مش مترتبة بترتيب معين. تاني مشكلة بتقول إن الداتا بتاعتي مش محطوطة ورا بعض في الفيزيكال ميموري. يعني إيه؟ أنا طبيعي لما باجي insert data بيعمل لها allocation في الفيزيكال ميموري. once إن أنا بعد شوية جيت أضيف record جديد، هو بيدور على أقرب مكان فاضي في الميموري ويحط فيه الريكورد الجديد. فالداتا بتاعتي مش محطوطة ورا بعضها، في النص كده spaces فاضية of memory أو allocated فيها حاجة تانية rather than الداتا بتاعتي. طيب المشكلة دي بتظهر امتى؟ فاكرين زمان لما كان عندنا اندكس التليفونات؟ هو أنا لو عندي كراسة مجمعة فيها أرقام تليفونات كلها بتاعتي ومحطوطة أسامي الأشخاص وأرقام التليفونات بس مش مترتبين ومحطوطين بشكل scattered في الكراسة بتاعتي دي، لو أنا جيت أدور على رقم تليفون معين أنا هبص في الكراسة كلها عشان أعرف أوصل للرقم التليفون ده. طيب لو جيت استخدمت approach مختلف شوية وان انا قسمت الكراسة دي لمجموعة section، كل section مثلا بحرف معين في الالفابت، وجيت في كل حرف كتبت اسامي الناس وارقام تليفوناتهم، وجيت ادور على اسم ورقم تليفون شخص معين، هروح على الحرف بتاعه في الالفابت وابدأ ادور جوه. بالشكل ده هلاقي المعلومة بتاعتي بشكل اسرع. ده نفس اللي بيعمله الاندكس في الداتابيز. زي ما اتفقنا الداتا في الداتابيز عندي فيها مشكلتين، انها scattered و unsorted، يعني منتشرة في الفيزيكال ميموري بتاعتي وفي نفس الوقت مش مترتبة ورا بعض. الاندسيز بستخدمها عشان تسرع لي الريتريفل بتاع الريكوردز بتاعتي in response to certain search conditions، يعني بناء على search conditions معينة. هي ممكن تتعرف لكولم واحد أو لأكتر من كولم، أنا ممكن أحط أكتر من index في التيبل الواحد، ممكن تبقى created by اليوزر أو by ال DBMS. ال DBMS usually بيcreate index للprimary key، هي بتبقى used و maintained في الآخر by ال DBMS. أنا بس بقول له يعمل لها creation وبعد كده اللي بيستخدم الاندكس ده ال DBMS نفسه كإنجن. تعالوا ناخد example هنا. لو أنا هنا بقول إن عندي supplier data بتاعتي دي الكولومز اللي موجودة عندي، وأنا دايما بسيرش في الداتا بتاعت السبلايرز دي based على اللوكيشن بتاعهم. فجيت قلت لك والله أنا هعمل اندكس على اللوكيشن. الاندكس ده بيبقى فيه إيه؟ بياخد الكولوم بتاع اللوكيشن values كلها ويعمل لها sorting ويبدأ يحط جنب كل واحد فيهم pointer على مكان الريكورد ده فين في الداتابيس. فبقى عندي هنا كأن تيبل مصغر فيه الفاليوز بتاعت اللوكيشن مترتبة ورا بعض ومحطوط جنب كل واحد فيهم pointer يقول لي الادرس بتاع اللوكيشن ده فين. لو انا جيت هنا ادور على suppliers اللي موجودين في لندن، هبدأ ادخل جوه الاندكس الاول بتاعي والاقي ادي اول واحد ادي تاني واحد. once ان الفاليو اختلفت خلاص انا متأكد ان هم دول بس السبلايرز اللي موجودين في لندن عندي، فهاخد الداتا بتاعتهم اروح اريتريف الداتا بتاعتهم وابدا اشوف انا عايزه اعرض ايه منها. ده بيختلف عن لو انا بدور في الفايل نفسه او في الداتابيس اوبجكت على بعضه في التيبل نفسه، ان انا بعمل حاجه اسمها full table scan. I cannot trust ان انا لو وصلت للمعلومه دي او للمعلومه دي ان مفيش فاليو تانية اسمها لندن بعد كده، فبعمل حاجه اسمها full table scan. full table scan دي حاجه بتاخد وقت كبير على حسب حجم التيبل بتاعي وعدد الكولومز وعدد الريكوردز اللي موجوده فيه. فلو انا بعمل full table scan يبقى انا هعدي على التيبل كله عشان اتاكد ان انا بصيت ورجعت في عندي كام ريكورد الفاليو بتاعتهم لندن. however انا هنا لو بصيت على الاندكس الاول انا هاجي لحد النص او لحد فاليو معينه وهقف ومش هكمل سكان على بقيه الاندكس بتاعي. فده بيسرع لي السيرش بتاعي، بيخلي الريتريفل بتاع الداتا اسرع بشكل كبير. بس هو زي ما ليه ميزه ليه عيب. احنا قلنا ان هو بيسرع السيرش كونديشنز بتاعتي او بيسرع الريتريفل بتاع الداتا بتاعتي، في نفس الوقت هو بيبطئ ال DMLs، يعني بيخلي الانسيرت والابديت والديليت ابطأ شويه. ليه؟ انا المعلومه عندي موجوده في مكانين، في التيبل نفسه بتاع الداتابيس وفي الاندكس كاوبجكت. فانا لو باجي مثلا ابديت فاليو معينه مثلا، فانا هنا هروح اغير المعلومه دي ولازم ارجع اعمل ريسورت للاندكس بتاعي عشان يرتبه ويحط الفاليوز بتاعته بالترتيب الصح بتاعها. نفس الحاجه لو انا عملت ديليت لريكورد، اي ديليت الريكورد ده ويسورت الداتا عشان تبقى الداتا مظبوطه ورا بعضها. يبقى انا لما باجي اعمل اي DML اوبريشن زي insert او update او delete كانها بترن مرتين، مره على الداتابيس تيبل الطبيعي ومرة على الاندكس. كل ده في الباك اند انا مش شايفه كاند يوزر او كيوزر، حتى لو انا ديفلوبر على الداتابيس انا مش شايف كل الكلام ده. اللي بيتعامل مع الموضوع ده ال DBMS. احنا بس بنتكلم على behavior، ان السلكت بتبقى اسرع لكن ال DMLs التانية بتبقى ابطأ شوية. يبقى ايه guidelines for creating an index؟ امتى اقدر اعمل creation للاندكس وامتى ما يفضلش اني اعمل creation للاندكس؟
بعمل creation للاندكس لو انا بريتريف الداتا من التيبل بتاعي كتير، يعني لو انا بستخدم التيبلز بتاعتي اكتر for retrieval of data، لو انا columns بتاعتي بتستخدم في search conditions كتير او في join conditions، وده ليه DBMS بيحط على البرايمري كي اندكس كمان. ولو انا بستخدم الكولمز دي ان انا بفلتر بيها الداتا كتير او بحطها في search conditions، يبقى يفضل ان انا احط لها اندكس. لو انا الكولم بتاعي فيه large number of nulls، احنا قلنا ان لو انا عامله الاندكس بيوفر عليا الفول تيبل سكان، فساعتها مش هضطر ابص على كل الريكوردز اللي في التيبل رغم ان معظمها نالز، هبص على الريكوردز اللي فيها values بس لو انا عامله اندكس على الكولم اللي فيه نالز كتير. وما اقدرش اكريت اندكس لو انا بابديت التيبل بتاعي frequently، يعني لو في changes كتير بتحصل في التيبل عندي يبقى مش احسن حاجه ان انا اعمل اندكس على التيبل بتاعي او على columns بالذات اللي بتتعدل كتير، عشان ده معناه ان انا كل شويه هعدل في التيبل وهعدل في الاندكس كمان واعمل له rebuild. لو انا عايزه create index بعمل ايه؟ بكتب الكوماند بتاعي create index وبكتب اسم الاندكس on، وبحدد اسم التيبل وبين قوسين الكولم اللي هعمل عليه الاندكس ده. فانا هنا عملت create الاندكس على تيبل الامبلويي، والكولم اللي عليه الاندكس او اللي معمول له الاندكس ده هو كولم السالري. لو انا عايزه اشيل الاندكس ده ما بقيتش بستخدمه فبقول له drop index وبكتب اسم الاندكس بتاعي. كده احنا اتعلمنا كل ما يخص الاندكس كداتابيز object.